تجربة قيادة سيارتنا ال pickup ال GMC. شوفهم العلامة، يشوفون العلامة ال GMC. تجربة قيادة اليوم عندنا السيارة مثل ما تشوفون 2025، سيارة بالضمان، متوفرة بأكثر من لون. شوفهم داخل السيارة المقصورة. احنا الآن داخل مدينة بعقوبة. القسط 480 ألف دينار والتسجيل مفتوح، ديالى، بغداد، صلاح الدين. سيارتنا الجير ZF الماني والمحرك من فورد، والسيارة كلها تصميم فورد. حلوة جسم السياره. شوفوا لهم بالمراية جسم السياره، يشوفوا السيارة مالتنا. هاي الفخامة اللي بيها. طبعا انا طولي 180 سنتيمتر، طبعا قاعد براحتي. واللي يشتري راح نسوي له test drive. اللي راح يشتري ياخذ السياره، يطلع يفتر براحته. التبريد ثلج، شوفوا مالي عازمات التبريد، تحكمات كاملة بالسياره. باوعوا لي السيارة خدميه. سيارة محرك 2300 توربو تعطيك 250 حصان، 250 حصان تعطيك. احنا الان داخل بعقوبه، test drive عندنا، والسيارة متوفرة مرقم بغداد، القسط 480، تسجيل دياله، بغداد، صلاح الدين، كفيل موظف مدني او ضابط. هاي مثل ما تشوفون احنا الان نتجول بالسياره، يسجل، يصعد، يشوف، يشيك. وسيارتنا ان شاء الله ضمانها 5 سنوات. ال GMC سيارة معتمده، الارامكو اخذت منها لحد الان 4000 سياره. وهاي السيارة مو بس للعمل، ممكن ان تكون عائليه. شوفهم الغرفة مال السياره، غرفتها كبيرة وتحكم. هنا عندنا هاي الايعازات، شوفهم الشاشه، شاشة السياره. وهاي السيارة متوفرة وين؟ يم الاحسان للسيارات. احنا راح نقترب. عنواننا وين يكون؟ الجاي من تقاطع 7 نيسان راح وين يكون؟ مقابل قبل المجسر، الاحسان للسيارات. راح نوصل يم الشركه، ودوامنا يوميا عدا يوم الجمعة ان شاء الله. السيارة متوفرة مع الضمان وبيها اكثر من لون، الوان حلوه. طبعا عندنا هواي الوان بيها، اللون الزيتوني واللون الاحمر واللون الفستقي، وبيها اللون البحري. اللي يعجبه، يخاف واحد من الشباب يعجبه اللون البحري، ايضا موجود بيها اللون البحري. وايضا قلنا ضمان 5 سنوات. احنا اقتربنا من مقرنا الشركه، هذا المجسر. باعوا لي هذا شارع البحيره، شوفوا قطعه شارع البحيره. وهذه هنا هسه راح نقترب من الاحسان للسيارات، هسه تشوفوها. فد خلينا نقترب منها. الاحسان للسيارات، شوفوا هاي الاحسان للسيارات على يمينكم. وهاي عندنا ما شاء الله سياراتنا، وهاي السيارة مالتنا. خلي يشوفون احسان للسيارات. التسجيل مفتوح، كفيل موظف مدني او ضابط، دياله، بغداد، صلاح الدين. وان شاء الله وحياكم الله، وسيارتنا موجوده. تعال جرب واصعد، حياكم الله.